اللجام. حدق فتى في حصان أسود وفي شمس بيضاء على جبهته، غير أن الحصان الذي كان يعلك لم يحدق في شيء، وقف مثل تمثال على قوائم ثلاث وبالكاد لمس بالرابعة الأرض. كان العشب أخضر والشمس بيضاء تحت عرة الحصان، ولم يكن اللجام في فمه غير أنه كان يعلك ويعلك ويسيل الدم على مشفريه. قال الفتى خائفا: ما الذي يعلكه الحصان الأسود؟ ما الذي يعلكه الحصان؟ الحصان كان يعلك لجام الذكرى، لجام الذكرى فولاذ لا يصدأ، يعلك ويعلك حتى الموت.